السلام عليكم يا بنات. عمرك دخلتي بيت وحسيتي انه مريح بشكل غريب رغم انه مش كبير ولا فيه اساس غالي، وفي المقابل دخلتي بيت تاني فيه احدث الديكورات، لكن اول ما قعدتي فيه حسيتي ان فيه كتمة او عدم راحة. الحقيقة ان جمال البيت مش بيبدأ من الفلوس ولا من الاساس ولا حتى من مساحة البيت. جمال البيت بيبدأ من تفاصيل صغيرة جدا، تفاصيل ممكن تعمليها النهاردة ومن غير ما تدفعي جنيه واحد. وفي الفيديو ده هقولك 10 حيل ذكية غيرت شكل بيتي واحساسي وانا قاعدة فيه، وكلها بسيطة جدا لكن تأثيرها كبير. وفي اخر الفيديو هقولك الحيلة اللي انا شخصيا حسيت انها غيرت البيت كله، ودي اكتر حاجة الناس بتغفل عنها. يلا نبدأ. الحيلة الاولى: افتحي الشبابيك اول ما تصحي. اول عادة عملت فرق حقيقي في بيتي هي اني بقيت اول ما اصحى افتح الشبابيك. زمان كنت بسيب البيت مقفول بالساعات واقول لما اخلص شغل البيت ابقى افتحها، لكن اكتشفت ان اول ربع ساعة في اليوم هي اهم ربع ساعة. مجرد ما الشمس تدخل والهواء يتجدد بتحسي ان البيت كله اتنفس، حتى لو عندك لعب اطفال او شوية كراكيب او لسه مرتبتيش السرير. اول ما النور الطبيعي يدخل المكان كله بيبان اوسع وانضف. وفي حاجة كتير مننا مش بياخدوا بالهم منها: الريحة. اوقات بنكون متعودين على ريحة البيت، لكن اي ضيف اول ما يدخل بيلاحظها. فتحة شبابيك كل صبح بيطلع اي ريحة قديمة ويدخل احساس بالنظافة من غير ما ترشي اي معطر. وكمان نفسيا، لما عينك تشوف نور الشمس بدل الاضاءة الصناعية جسمك يبدأ يصحى بشكل طبيعي ومودك بيتحسن. عشان كده لو هتطلعي من الفيديو ده بعادة واحدة بس، خليها دي: كل يوم اول ما تصحي افتحي الشبابيك وسيبي البيت ياخد نفس. الحيلة التانية: شيلي اي حاجة فوق الاسطح. في عادة بسيطة جدا لكنها بتخلي اي بيت يبان شيك حتى لو اساسه قديم، وهي ان تخلي الاسطح فاضية. بصي حواليكي دلوقتي: الترابيزة الرخامة، السفرة، الكومود، غالبا هتلاقي فوقهم شاحن ومفاتيح وايصالات ومناديل وحاجات ملهاش مكان. كل حاجة لوحدها شكلها بسيط، لكن لما بيتجمعوا بيخلوا البيت كله شكله مزدحم. واغرب حاجة اننا بنتعود على المنظر ومبقيناش شايفينه. اعملي التجربة دي: لمي كل الحاجات اللي فوق الترابيزات وحطيها في مكانها، وابعدي اي حاجة مش بتستخدميها كل يوم. هتتفاجئي ان البيت فجأة بقى شكله اهدى واوسع، وده سر من اسرار الفنادق. لما تدخلي اوضة في فندق بتحسي انها مرتبة جدا، مش لانها غالية لكن لان الاسطح فيها فاضية، والعين لما بتشوف مساحة فاضية بتحس بالراحة. فكل اسبوع اسألي نفسك سؤال واحد: هل الحاجة دي لازم تكون قدامي ولا انا مجرد متعودة اشوفها؟ ونيجي بقى للحيلة التالتة: غيري ريحة بيتك، هتحسي انه بقى جديد. خليني اسألك سؤال: اول حاجة بتلاحظيها لما تدخلي اي بيت ايه؟ يمكن اول حاجة هتيجي في بالك الديكور، لكن الحقيقة اول حاجة بنحس بيها هي ريحة البيت. الريحة مرتبطة بالذاكرة والمشاعر بشكل كبير جدا، عشان كده في بيوت اول ما تدخليها تحسي براحة، وفي بيوت تانية بتحسي انك عايزة تمشي بسرعة. انا زمان كنت فاكرة اني لازم اجيب معطرات غالية، لكن اكتشفت ان ابسط الحاجات هي اللي بتفرق. بعد التهوية ممكن تغلي قرفة او قرنفل او شريحة ليمون. اعملي قهوة حتى لو مش هتشربيها دلوقتي. غيري فوطة المطبخ باستمرار، وما تنسيش سلة الزبالة مليانة. كل الحاجات الصغيرة دي بتعمل فرق كبير. وما تنسيش ان ريحة البيت مش للضيوف، هي ليك انت كمان، لان اول واحدة هتدخل البيت كل يوم هو انت. ونيجي بقى للحيلة الرابعة: خلي فيه ركن مميز يخطف العين. كل بيت جميل فيه ركن حتى لو صغير جدا، مش لازم البيت كله يبقى مثالي. اعملي ركن واحد تحبيه، مثلا ترابيزة عليها وردة، شمعة، كتاب، مج قهوة، او حتى بطانية مرتبة على كنبة. الركن ده
أول ما عينك تقع عليه هيخليكي تحسي ان البيت مرتب، وده سر بيستخدمه مصممي الديكور، انهم يعملوا نقطة جذب. مش لازم كل حاجة تبقى كاملة، المهم يبقى في مكان يخطف العين ويخلي البيت فيه روح. جربي النهاردة تعملي ركن صغير بإيدك، وأنا واثقة إن كل ما هتعدي من جنبه هتبتسمي. لكن الحيلة اللي جاية هي أكتر حيلة الناس بتستغربها، لأن مش بتغير شكل البيت بس، دي بتغير نفسيتك وانت قاعدة فيه. الحيلة السادسة، غيري الإضاءة، هتحسي إنك في بيت تاني. في غلطة كنت بعملها سنين ومكنتش واخدة بالي منها. أول ما الليل يجي أشغل كل الأنوار البيضة في البيت، والنتيجة البيت بيبقى منور لكن مفيش إحساس بالراحة. لحد ما في مرة كنت في مكان بسيط جدا ولاحظت إن الإضاءة كانت دافية وهادية. رجعت البيت وجربت، قفلت النور الأبيض في الريسبشن وشغلت أباجورة صغيرة أو حتى لمبة صفرة. والله يا بنات حسيت إن البيت كله اتغير. الإضاءة الدافية بتخلي المكان أهدى وبتخليكي نفسك تقعدي فيه أكتر. مش لازم تغيري كل لمبات البيت، ابدأي بركن واحد، ركن القعدة أو أوضة النوم، وهتشوفي بنفسك قد ايه الإحساس ده هيتغير. أما الحيلة السابعة، ما تسيبيش السرير مكركب. عارفة إن في ناس كتير هتقول هو أنا هرتب السرير عشان هرجع أنام عليه؟ وأنا كنت بقول كده، لكن اكتشفت إن الموضوع مش السرير، الموضوع إن أول حاجة عينك بتشوفها في الأوضة هو السرير. لو مرتب المخ بيترجم إن الأوضة كلها مرتبة، ولو مكركب حتى لو باقي الأوضة نضيف بتحسي إن المكان كله مش منظم. وترتيبه مش بس بياخد دقيقتين، ساوي الملاية، عدلي المخدات وافرزي اللحاف بس، ولما تدخلي الأوضة بالليل هتحسي بفرق كبير جدا. الحيلة التامنة، ما تخزنيش كل حاجة قدام عينك. احنا ساعات بنخاف نرمي اي حاجة، يمكن نحتاجها، يمكن تيجي في يوم، يمكن. لكن الحقيقة الحاجات اللي مش بنستخدمها بتسرق راحة البيت. كل رف مليان، كل ترابيزة عليها حاجات، كل دولاب زحمة، وده بيخلي العين تتعب. اعملي قاعدة بسيطة، لو الحاجات مستخدمتهاش من شهور اسألي نفسك هل فعلا ليها مكان هنا، ولا انا بس متعودة اشوفها. مش بقولك ارمي كل حاجة، لكن خففي. كل ما البيت ما خف احساسك بالراحة هيزيد. الحيلة اللي جاية هي المفضلة عندي، لانها بتخلي اي حد يدخل بيتك يحس ان فيه روح حتى لو الاساس عادي جدا. الحيلة التاسعة، حطي لمسة حياة في كل ركن. في فرق كبير بين بيت مرتب وبيت فيه روح. زمان كنت فاكرة ان البيت الحلو لازم يكون مليان ديكورات غالية، لكني اكتشفت ان الحاجة اللي فعلا بتفرق هي التفاصيل الصغيرة. زرعة خضرة، وردة طبيعية، صينية عليها مجين قهوة، شمعة أو كتاب، بطانية مترتبة على الكنبة. الحاجات دي تكلفتها بسيطة جدا، لكن أول ما حد يدخل البيت هيحس إن فيه حياة. وما تفكريش إنك بتعملي ده علشان الضيوف، اعمليه علشان كل مرة تدخلي فيها البيت تحسي إنك مبسوطة. أنا مثلا بحب كل أسبوع أغير مكان المزهرية، أو أحط وردة جديدة، أو حتى أغير مكان صينية القهوة. الحاجات الصغيرة دي بتخليني أحس إن البيت بيتجدد من غير ما اشتري أي حاجة. لكن في حيلة أخيرة، ولو سألتيني ايه هي أكتر عادة غيرت إحساسي ببيتي هقولك هي دي. الحيلة العاشرة، اعتبري بيتك شخص بتحبيه. يمكن أول مرة تسمعي الجملة دي، لكن فكري فيها. احنا بنهتم بالناس اللي بنحبهم، بنسمع لهم، بنرتب لهم، بنفرحهم. طيب ليه بنعامل بيتنا كأنه مجرد مكان للنوم؟ من يوم ما بقيت اعتبر بيتي جزء من راحتي النفسية، بطلت اتعامل مع ترتيبه كواجب، بقيت اعمله بحب، واقول لنفسي انا مش برتب عشان الناس ولا عشان الضيوف، انا برتب علشان انا استحق اعيش في مكان يريحني. وصدقيني اول ما طريقة تفكيرك تتغير هتحسي ان بيتك اتغير، حتى لو ما غيرتيش فيه اي حاجة. وفي النهاية يمكن ولا حيلة من اللي قلناها النهاردة محتاجة فلوس، لكن كل حيلة منها محتاجة اهتمام، لان البيت الجميل مش هو اللي فيه اغلى الاساس،
البيت الجميل هو اللي أول ما تدخليه تحسي إن قلبك ارتاح. ولو استفدتي حتى بفكرة واحدة اكتبيلي في التعليقات، هبدأ من النهاردة. وأنا وعدك إني هقرأ كل التعليقات، يمكن اختار بعض أفكاركم وأعمل عنها فيديوهات جاية. وما تنسيش تعملي اشتراك في قناتك بهدوء مع منى وفعلي الجرس عشان كل يوم عندنا فيديو جديد هيساعدك تخلي بيتك أهدى وحياتك أرتب ونفسيتك أحسن. سلام.